سلام عميراتي، كي راكم؟ ان شاء الله يا ربي قاع تكونوا بخير، تكونوا قاع اون بون سونتي وانتم تشوفوا ما فيديو. مرحبا بكم في قناتكم طيمة بيوتي برنسيس اللي جديده معايا. ما تنساش دير لي ابوني ودير لي جيم هكاك باش تشجعني. هذاك الجيم تاعكم يشجعني بزاف بزاف ونفرح كي نشوفه، نعرف باللي كاين بزاف مهتمات في الموضوع اللي درته، وهكاك تشجعوني باش نزيد نعطي لكم اكثر واكثر. وكما قلت لكم حبيباتي، لعجبكم الفيديو ما تنساوش تبارطاجوه لي هكاك باش نفيدكم نتوما وزيدوا تفيدوا صحاباتكم باش ثانيك تكبر عائلتنا. كما شفتوا في العنوان جيت نعطي لكم نصائح وتحضيرات وكل حاجه تبغوا تعرفوها على المهبه ولا الحق ولا كما نقولوا حنايا الفقده. المهبه تاع العيد الكبير ولا كاين اللي يجيبوها في العيد الكبير، العيد الصغير، العاشوراء، كاين اللي يجيبوها في سيدنا اللي هو المولود، كاين اللي يجيبوها شاتاني يا ربي في الناير كاين اللي هكاك سا ديبون، كاين لا اللي يجيب غير في العيد الكبير والعيد الصغير. بغيت نوري لكم حبيباتي هكا شات تلبسوا، كيفاش تحضروا نفسكم، كيفاش تحضروا الصاله تاعكم وين تستقبلوا الضيوف تاعكم بابسط الامور. ماشي مشروط تشرو حاجه جديده، ماشي مشروط تتبعوا معايا الفيديو حتى الاخير هكاك باش تستفادوا اكثر واكثر. حبيباتي، حاجه الاولى اللي بغيت نبدا لكم بها هي القش تلبسوا وكيفاش توجدوا ارواحكم. ماشي شرط حبيباتي قبل الفقده تاعك ولا المهبه تروحي تشري قش جديد، تروحي تشري كافطون جديد تكلفي والديك وكاع، لا قادره بدعيه شابه تكوني عيتي بيها تقابليهم بيها، كابابل تانيك جابادور شتانيك حاجه اونصومبل نورمال، ماشي مشروط هكاك كيما لي كارطون كاع، لا اونصومبل نورمال تاع خارجه اون روب شابه تاع خارجه غير هاد صوالح ليسونسيال تخرجي شويبه وتكون حاجه نقيه، ماشي مشروط جديده زينه تاع باسكو كل وحده ومقدورها. شوفوا كل وحده ومقدورها، ماشي شرط تشري حاجه جديده وديريها. كيما هذا الكارطون انا كانوا جابوه لي هما جابوه لي في مهيبه، الوغ انا ما غاديش ما رانيش نقول لكم انا شلبست، راني نوريكم هكاك افكار باش تشدوا فكره. حبيباتي هنايا كافطون يكون سامبل كيما هذا، كيما شفتوا في بدايه الفيديو من تحت ما جايش معمر، جاي غير من الفوق معمر. لا كولور تاعه جايه في الفيغ، ماشي فيغ بيستاج، واحد الفيغ شباب، ما عرفتش كيفاش ننعت لكم كيما راح يبان لكم في الفيديو. ليسونسيال لبسوا الحاجه اللي تخرج لكم على وجهكم، اللي تعطي لكم الضوء وجهكم، ما تلبسوش حاجه شابه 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 ولا لبسوا هكاك حاجه كيما هكاك زعما ما شابه بزاف حتى تخلعهم، ما مشي شابه كاع زعما ما معمره ما تبان تاع عروسه، فهمتوني. و بور لي اكسسوار ديروا هكاك باغيغ تكون سامبل، ماشي منافخ ولا مانيش عارفه مصيبعات انايا ولا باسكو يقولوا هذه حسبه روحها ولا راكو عارفين الناس يشوفوا المنظر اكثر من اللي يشوفوا للقلب. الوغ بور لي اكسسوار تاع الشعر ديروا هكاك مساك هكاك في الطرف تاع شعركم ديروه ليس ولا ديروه اوندولي، مش خاش ديروا شينيون ولا هاحي ما تبهدلوناش. ايا ديروا شعركم هكاك غاد ولا مشطه خفيفه اسونسيال تبانوا شويبات وهكا تكونوا تدخلوا في القلب. ما تكتروش بزاف ماكياج زينه تاوعي، ما تكتروش بزاف، ما تكتروش بزاف لي اكسسوار كيما وريت لكم، غير شويه شويه شويه. لا عندك باغيغ كيما هكاك سي بون، قادره ديري غير لي بوكل ما ديريش السلسله، قادره ديري غير باكوا كيما انايا ندير باك وحده، وهذيك الكورمات نشوفها بزاف
ولا دو باك غورميت، ولي باك مديروهمش كبار بزاف باش تبانو توجور صغارات، باسكو لي باك كي يكونوا كبار وكاع ما يعطيلكش داك لو شارم بلي نتيا راكي صغيره، وهذا راهم جايين غير يغافروك، راكو فاهميني. الحاجه الاولى بعدا كاع قبل تكوني بيان سور دوشتي، نوضتي صباح بكري دوشتي وتعطري الجسم تاعك، غادي تريحي معاهم وكاع ما تنسيش هذه المرحله. قادره ديري راك هاد البارفان خفاف كيما هذيك الكاسات اللي وريتها لكم، تعطري بزيت جونسون ولا باي بروم عندك. بور الفيرني تختاري كولور كلير سي ميو، كيما انايا نورمالمون في هذا الكافتو يخرج هذاك اللي منهيه. والماكياج حبيباتي ما تنساوش تحتانوا بالبشره تاعكم قبل كاع هاد المناسبات هكاك باش البشره تاعكم تكون شابه وتكونوا محضرينها ديجا. ماشي كي ديروا الفون دو تان كل ما ديروش فون دو تان تكلي لابو تاعكم تولي شاهبه. نو كل ما تحتانوا بالبشره تاعكم ترطبوها وكاع هكاك تولي شابه بلا فون دو تان. روج عليف شوفوا ديروا هكا كولور كلير كيما هذه راهي تخرج على هذاك الفيرني كولور كلير. هذه لا كولور زعما ما تبانش كاع بلي راكي دايره، تعطي لك دوك لا كولور الاشراقه للي ليفغ تاعك بصح ما تبانش بلي راكي دايره. ديري غسيل وديري الينير وصاي. الا عندك الشفار بزاف جو بريفير ما ديريش الينير، ما ديروش فارا بوبيير وكاع شيرات خطونه ديروا حاجه كلير وتكون شابه. وبارفان في رجليكم حاشاكم تان ديروا لبسوا بلغه تاع كيما كافتون يجي معاه بلغه، سينو صندال ولا صابو يكون شباب وكاع هكاك باش تخرجوا شابات. نروحوا دروك كي جو ضيافك راني حطيت لكم دي فوتو على تحليات وصفه وكاع باش تشوفوا لي موديل. كاين اللي كي يدخلوا يحطوا لهم الجو مع لي سالي، سينو كي يجوا من المفطور يتحطوا لهم تحليات مع الجو ولا السفه كيما حنايا نديروا السفه وكاع. هادو الصور حطيت لكم هكاك تاع السفه بريستيج، حطوهم مع البن ولا حليب سا ديبون تيا وتعرفي عجوزتك اش تشرب ولا لا لما تقش البن ولا ما تحطيلهاش. سينو نديروا لها رايب ولا ليا يوغت ناتور. يوغت ناتور تانيك بالحليب يجي بزاف الشباب. سينو زينه التاوعي حطوا لهم شويه مكسرات هكاك تزوقوها بالمكسرات وكاع وتحطوا معاها شويه تاع دلع على كاف الموسف نتاعه ولا تمر. ونروحوا للقهوه. كاين يحطوا تانيك غير قهوه، ما تكلفيش روحك ولا ما عندكش ولا مش قش تكلفي روحك ولا تكلفي والديك، حطي لهم غير القهوه ولاتاي. كاين اللي يشرب قهوه وكاين اللي يشرب لاتاي. بوغ سيرفيس ماشي مشروط يكون عندك سيرفيس الشباب، هذه اللي كنت باغيه نوصلها. ماشي مشروط يكون عندك سيرفيس جديد طوندونس هذا وين نخرج تروحي تكلفي والديك تقولها والو شري لي هذا ومنا لا عندهم وقدو يشروه تبارك الله. ما قدوش يشروه يكون عندك سيرفيس كيما هكاك تغسليه تنقي بيان سور كاع سيرفيس تاعك لي تيرمو ولا اللي عندك طباسه تاعك تانيك تخرجي كاطوك تودينا فريغو ولا تختاري الحبات الشابين تستيكيهم كيما هذه السامسه اللي صنعتها ماما ما كانتش مزينه من قبل. كل خطره واش نديروا فوقها بيستاج ولا كانت عندي شويه كاوكاو افيلي زينتها غير من هكا. عطيت لكم ايدي بالك كاين اللي تعرف تسقم خير مني، كاين اللي تعرف تحط ما خير مني. الوغ انا وريت لكم غير هكاك بابسط الامور، ماشي تكلفي روحك وتحصلي كيما هادو تاع الحليب وتاع القهوه اللي ما يبغوش يحطوهم ولا عندهم سيرفيس بلا هادو تحطي فيهم القهوه تحطي في لي تيرمو سمحوا لي تخلطت تحطوا في لي تيرمو. هنايا سيرفيس تاع لاتاي تحطي سيرفيس اللي يكون عندك ليسونسيال يكون مغسول وتنقيها مليح، ولا تاي والقهوه ولا حليب خلوهم حتى التاليه حتى صاي كي يعيطوا لك يقولوا لك صاي قريب نجو ولا ترقبي وتشوفيهم
جاو ولا تعرفي زعما القيس تاعهم باللي جاو ايا تما عاده حطي. هنايا وريت لكم حطه واحده اخرى تاع الكاطو، هنا كانوا جاو عندنا ضياف نورمال، وريت لكم حطه تاع كاطو نورمال. وهنايا بغيت تفكرت هاد الحاجه صورتها لكم على جيه كي يجوا ويكونوا زعما بعاد ولا الطبسي هذاك كبير بعيد عليهم ما غاديش يرفدوا وحدهم، مليح كون تحطي هكاك طباسه وحدهم وترفدي بالحبه وتحطيها قدامها قدام عجوزتك، تحطي داك الطبسي قدام عجوزتك وتحطي لها من كل نوع، تحطي وحده ولا زوج ولا ايا وحطي لها قدامها هكاك قريب، خير من اللي يقعدوا يتشبطوا باش يوصلوا لديك الحبه تاع الكاطو مساكين. وكاين اللي تحشم تروح كاع زعما الكاطو يكون بعيد عليها ولا فهمتوني. الوغ زعما قدموا لهم الكاطو من جهتهم هكاك باش ما تغبنوهمش وما تحرجوهمش حتى هما تكون في خاطرهم وما يقدوش ياكلوها ولا باسكو يحشموا. ماشي كاع الناس كيف وكاين اللي تحشم عجوزتك كباب تحشم ولا كباب تكون في خاطر هذاك الكاطو انت ما حطيتيه لهاش، حطي لها شويه وسقسيهم باش تشربوا قهوه ولا حليب غير بشويه. وهنايا نروحوا وقبل ما نروحوا للشتر دينهم جمعوا معاهم شيرات، جمعي مع جوزتك هضري كيما نقولك لكل مقام ما قال، ماشي غادي ملي تدخلي وانتي كه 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 حتى قلبك يخرج، لا هضري غير بشويه بلاتي ضحكي تبسيمه ماشي تهضر صح قلت بالك يهديك ربي تبسمي وكاع. ومن بعد كي يبغوا يروحوا هدي لهم هاد الهديه ما فيها والو شيرات كيما هما جابوا لك انتيا اهدي لهم وردي لهم الكاطو كيما كعطيتكم غير اون ايدي هادو. سينون لي بواط راهم كاينين شابين، لا ما عندكش طبسي لا جاب لك ما في طبسي ولا سينون لا ما عندكش دير لهم طبسي ونقيه مليح وحطي لهم بالطبع هذوك الكاطو تاعهم وكاع وزيدي لهم هذو في لي ساشي شابين وعطي لها غير ديودورون. هذه ديودورون يا ربي دير 15 ولا وخمر يدير 20 وراكي طلعتي لها من القدر تاع جوزتك ولا تاع حماتك كبيره ولا تاع شيخك بوركوا با مصحف صغير ولا شتاني كبغيت نقول لكم. ايوا نروحوا للمهيبه. انا ما وريتلكمش علاه باسكو كل واحد ومقدوره. دروك انتي راكي باغيه تشوفي دخلتي هذا الفيديو باش تشوفي افكار كيفاش تحطي كيفاش تجهزي روحك، ما جيتي تشوفي شي جابوا لفلانه وش جابوا الاخرى باسكو كل واحد ومقدوره. كاين اللي يجيبوا لها الخير والخمير، كاين اللي تجي تغافر غير بكاطو، كاين اللي تجي غير هكاك ليسونسيال ديك المحبه شيرات ما تدخلوش على الطمع صفر الصوالح قيمه وكاع. بصح ما تقعديش تقولي بنت خالتي جابوا لها وجارتيها جابوا لها وانا ما جابوليش، وتقعدي تشوفي في لي فيديو ليك وهذه جابوا لها وتقعد غايضتك عمرك وتقولي على ما جابوليش انا هكا. ليسونسيال لهنا هادو غير عادات وتقاليد، هذا ما كان ولا سقساوك وقالوا لك شاش نجيبوا لك ولا انت راكي مداصره شي راكي مداصره الزوج تاعك. خمي في حاجه تاع دس، حاجه تاع غادي تحقيها في جهازك غادي تلبسيها ابري، سوا فراش سوا كوفرولي سوا صباط به بالبوشيت تاع هاد الصوالح حبيباتي اللي غادي تحقيهم من بعد وغادي تستنفعي بهم. ليسونسيال لهنا ان شاء الله يا ربي اللي مازال ما تخطبتش ولا اللي مازال ما وصلش لهذه المرحله نقولها ربي يرزقك بمرنص ستر، ربي ان شاء الله يفرحكم في هاد العواشر باسكو مازالنا في شوال، ربي يفرحكم ان شاء الله يا ربي. كثروا الاستغفار وكثروا الدعاء وربي يرزقكم من عالي سماء وربي ينصر اخواننا في غزة. نقول لكم نبغيكم ونموت عليكم. ان شاء الله يعجبكم فيديو تاع اليوم، تهلاو لي بزاف في رواحكم، سلام.